سيزار راح وعمره بعده جديد 30 سنة وخلوا ليت. بيدي التابوت حملت الحزن، خطوة بخطوة كنت ابكي علن. يا سيزار يا اخوي الموت خطفك، والجفن غطاك بس العطر وصفك. ابو نينو تبكي الدار عليه، صوتك سكت والحيط ينطر نغنيك. الطفل ينده وينك يا ابوي، والثاني جاي ببطن امه سكنوه. الضلوع انكسرت من شلت جسدك، طقلت الدنيا وغابت ضحكتك، طقلت الدنيا وغابت ضحكتك. ألف رحمة ونور تنزل على روحك، مثواك الجنة وطاوس ملك ملقاها، مثواك الجنة وطاوس ملك ملقاها، وطاوس ملك ملقاها.